السلام عليكم، مرحبا بكم في هذه الحصه الاولى من درس حساب النهايات. كالكول دي ليميت كيتعتبر واحد من اهم الدروس في ماده الرياضيات اللي ديجا من المفروض انكم ديجا قريتوه في الاولى بكالوريا، وفي الثانيه باك كتزيدوا تعمقوا فيه اكثر وكنخدموا به تقريبا الاغلبيه ديال الدروس اللي عندنا العام كامل. ولكن حنا هنايا نظرا للاهميه ديال هذا الدرس غادي نعاودوه من الصفر، يعني غادي نبداوه ازيرو بحال الا يلاه طالعين من سانكيام. دونك اول حاجه غادي نبداو بها هي لا نوسيون ديال لي فورم انديتيرميني او الاشكال الغير محدده. شوفوا معايا الشكل غير محدد، قبل ما نقولوا شكون هما هاد الاشكال شنو المعنى ديالو، التعريف ديالو الابسط تعريف ديال الشكل غير محدد توت سامبلومون كنقولوا هو واحد النتيجه اللي ما عندها حتى شي معنى في الرياضيات، ان ريزولتا كي نو بوسيد اوكان سونس في لي مات توت سامبلومون. الا سولك شي واحد شنو هو شكل غير محدد، شنو هي اون فورم او لا اون فيغور انديتيرميني او لا فورم انديتيرميني، هو واحد لو ريزولتا ما عندوش معنى في المات. اجيو دابا نشوفوا شكون هما هاد لي ريزولتا اللي ما عندهمش معنى في المات، خصوصا بالنسبه لكم نتوما في هذا النيفو. كاينين برينسيبالمون اربعه ديال الاشكال الغير محدده. عندنا الشكل الاول اللي هو 0 سور 0، صفر على صفر في المات ما عندهاش معنى. تفهمنا؟ عندي عاوتاني لانفيني على لانفيني، يعني يقدر يكون الفوق بلس لانفيني على بلس لانفيني، او لا بلس على موان، او لا موان على موان، او لا موان على بلس، يعني لانفيني اون جينيرال، لانفيني الفوق على لانفيني لتحت فورم انديتيرميني ما عندهاش معنى. كذلك عندنا بلس لانفيني موان لانفيني، يعني بلس لانفيني نقص منه واحد بلس لانفيني واحد اخر، هذه حتى هي في المات ما عندهاش معنى، كتسمى شكل غير محدد. اي فينالمون عندنا صفر مضروب في لانفيني، هذه حتى هي كتعتبر شكل غير محدد. اون فيت راه ما كاينينش غير هاد الربعه، كاينين واحد ثلاثه وحدين اخرين بحال واحد اس بلس لانفيني، صفر اس صفر الى اخره، ولكن نتوما في هذا المستوى ديال البكالوريا عندكم غير هاد الربعه هادو، ابخي الباك ان شاء الله وغادي نتعرفوا على الاخرين. دونك بعد ما عرفنا لي فورم انديتيرميني اللي كاينين، الاشكال غير المحدده اللي كاينه، اجيو نديروا دابا شويه ديال القواعد اساسيه دي بروبريتي نتفقوا عليهم من الاول، عاد نقدروا ندوزو كيفاش نابليكيو هاد لي بروبريتي على مختلف الحالات اللي نقدروا نتصادفوا معاهم، واللي حنا في هذا الدرس ديال حساب النهايات غادي نقسموهم. شوفوا معايا اول حاجه نحاولوا نعمروا هاد لي بروبريتي نتفقوا عليهم من دابا لان غنحتاجوهم توتو لون ديال الدرس. الى عندي لانفيني على عدد، حيت لانفيني على لانفيني فورم انديتيرميني، ولكن لانفيني على عدد، مثلا بلس لانفيني على شي عدد من غير صفر بطبيعه الحال، بلس لانفيني مثلا على 3 ولا على 2 ولا على ناقص 15 ما كيهمناش، لانفيني قسمتيه على عدد ديما كيعطيك لانفيني. اش من انفيني فيهم واش بلس لانفيني ولا موان لانفيني؟ ضرب الاشارات، الاشاره ديال هذا في الاشاره ديال هذا، مثلا كان عندك بلس لانفيني على بلس شي عدد مثلا 3 موجب، بلس هي بلس، دونك غيكون بلس. واضحه القضيه ياك؟ غير كنضرب الاشارات، الاشاره ديال لانفيني في الاشاره ديال العدد، داكوغ؟ داكشي علاش خليتها انا هنا بلا ما نحط الاشاره. دابا جيو نقلبوهم، شفنا لانفيني على عدد، اجيو نشوفوا دابا عدد على لانفيني، عدد على لانفيني. لانفيني هو شي حاجه كبيره بزاف، شي حاجه كبيره بزاف قسمت عليها عدد كيبقى صغير قدام لانفيني ياك. الوغ مثلا غنعطيكم غير مثال، مثلا الا قلت لكم 20 درهم قسمتها على المغاربه كاملين، شحال غيجيهم في نظركم؟ غيجيهم والو، لان 20 درهم راه والو قدام العدد المغاربه كاملين. وشحال هو والو في المات؟ هو صفر. دونك عقلوا عليها الله يرضي عليكم، فين ما عندي عدد كيف ما بغى يكون عدد على لانفيني راه كتعطينا زيرو، واخا يكون 100 مليون على لانفيني، حيت لانفيني راه كبار من 100 مليون. اوكي، عدد على لانفيني سي زيرو. اجيو دابا نشوفوا هاد الربعه هادو هما اللي غادي نخدموا بهم اليوم. فاش كيكون عندي شي عدد موجب على زيرو بلس، شكون هو هاد زيرو بلس؟ اش كيعني هاد البلس هذا اللي فوق الزيرو؟ واش بحالو نيت بحال داك البلس اللي كنديرو فوق لي زاتوم في الفيزيك ولا لا؟ دونك خصنا بعدا نهضروا على هاد البلس شنو هو. حنا فاش كنهضروا في الدرس ديال ليميت، ملي كنقول لك الليميت كون اكس طون فيغ شي عدد، اكس يؤول الى شي عدد، اش كنقصدوا بها؟ مثلا فاش كنقول لك لا ليميت مني اكس كتقرب لواحد ديال اف دو اكس باغ اكزومبل، شنو كنقصدوا بهذه الكتابه هذه؟ كنقصدوا بها شحال كتسوى هاد لا فونكسيون اف مني اكس كيقرب لواحد، شحال كتسوى لا فونكسيون اف مني اكس كيقرب لواحد، ماشي كيسوى واحد، لا كيقرب ليه، الليميت زعما كيقرب ليه. دونك هنا كنعرف باللي عندي واحد العدد اللي هو في هذه الحاله واحد، والاكس كيقرب ليه، مثلا واحد كاين هنا، الاكس غيكون كيقرب ليه. الا قلتوا لي اكس كيقرب ليه غنقول لكم كاينين جوج امكانيات، هي اما غيقرب ليه من اليمين
ها هو جاي عنده بشويه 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 توصلوا، يا اما غيقرب ليه من اليسر، ها هو جاي عنده عاوتاني. دابا الا كيقرب ليه من اليمين كنقولوا لا ليميت ديال اكس طونفيغ واحد بلس واحد من جهه اليمين، او لا كنكتبوها بشكل اخر كيف ما كتكتب في الوطني كنقولوا ليميت كون اكس طونفيغ واحد و اكس كبر من واحد. علاش؟ هذه راه هي هذه نيت. علاش؟ حيت ملي كنقول لك اكس جاي لواحد من جهه اليمين، ها هو واحد ها اليمين ديالو، اكس جاي ليه من هنا، شنو هما الاعداد اللي كيتلاقى معاهم قبل ما يوصل ليه؟ كيتلاقى مثلا مع 3، كيتلاقى مثلا مع 2، كيتلاقى مثلا مع 1.5، يعني كيتلاقى مع اعداد اللي هي كبر من واحد. داك الشيء علاش الليميت عند واحد بلس كنسموها نيت الليميت عند واحد اكس كبر من واحد. باغ كونسيكونس الا جينا نشوفوا الليميت عند واحد موان، ليميت كون اكس طونفيغ واحد موان، يعني كتقرب ديما لواحد، راه ماشي ناقص واحد. ردوا البال الله يرضي عليكم، راه ملي كنقول لك اكس طونفيغ واحد موان راه ماشي زعما اكس كيقرب لناقص واحد، لا راه واحد نيت. ها هو راه زيرو خلينا هنايا، ها زيرو عاد ناقص واحد هنا، هذا كاع ما كنهضروا معاه. حنا كنهضروا ديما كنقربوا لهذا الواحد هذا، غير هو كنقرب ليه من اليسر. من اليسر يعني كنتلاقى مع اعداد اللي هي صغر منه. اللي صرد واحد شنو فيه؟ فيه صفر، 0.2، 0.3، يعني اعداد صغار من واحد. داكشي علاش كذلك كنسموها هكا ليميت كون اكس طونفيغ واحد اكس صغر من واحد. في الفروض بزاف كيخدموا بهذه الكتبه، في الوطني كيخدموا بهذه الكتبه، ما كيديروش هذه. هذا ما كيعنيش انكم نتوما ما عندكمش الحق تكتبوها، مثلا في الوطني ما عندكش الحق تكتب واحد بلس، لا ماشي مشكل، غتكتبها ومقبوله عادي جدا. انا في الوطني ديالي كنت كنكتبها، ولكن كنقول لكم زعما في الاسئله في الورقه ديال الوطني ما كيكتبوش هما واحد بلس واحد موان، كيكتبوها بحال هذا الشكل، غير باش ما تلفوش نتوما الا شفتوا هذه الكتبه هذه تعرفوها شنو كتعني. الوغ بعد ما عرفنا شنو كنعني بهذا البلس ولا الموان اللي كيكون فوق العدد، اجيو دابا نشوفوا هذا الشيء هذا. زائد شي عدد يعني زائد يعني شي عدد موجب، نتفقوا عليها، مقسوم على صفر بلس. شنو زعما صفر بلس؟ يعني مقسوم على شي حاجه كتقرب لصفر من جهه اليمين. اوكي، هذه شحال كتعطينا؟ عقلوا عليها، ديما كتعطينا لانفيني. عدد على صفر بلس ولا على صفر موان كيعطي لانفيني. اش من انفيني فيهم؟ ضرب الاشارات، زائد في زائد هي زائد. عدد موجب على صفر موان عاوتاني لانفيني. اش من انفيني فيهم؟ ضرب الاشارات، زائد في ناقص ناقص. عدد على زيرو بلس هي عاوتاني لانفيني. اش من انفيني فيهم؟ ضرب الاشارات، زائد في ناقص ناقص. عدد على زيرو موان حتى هي لانفيني. اش من انفيني فيهم؟ ضرب الاشارات وكتعطينا زائد. وهكا كنكونوا عمرنا هادو اللي غادي يعقلوا عليهم مزيان، لان غادي نحتاجوهم بزاف طولون ديال العام ديالنا كامل، يعني من هنا حتى ليله الوطني ان شاء الله. اوكي، بعد ما شفنا هادو غادي نبداو دابا الطرق ديال حساب النهايات، كيفاش كنحسبوا لي ليميت، وهذه هي اهم بارتي في الدرس، كيفاش كتحسب لي ليميت. لي ليميت هما واحد الحاله خاصه اللي هي 100% براتيك، يعني ما عندهاش قاعده مثلا تطبقها على اي ليميت، لا بالخدمه ديال التمارين الى اخره، وبهذا التقسيم اللي غنعطوكم غتقدروا تتعاملوا مع اي ليميت كيف ما بغات تكون. اوكي، الوغ الطريقه الاولى اللي غادي نبداو بها الله يرضي عليكم وعقلوا عليها مزيان، اول طريقه كنستعملها الا بغيت نحسب لي ليميت هي الطريقه ديال التعويض المباشر، لو كالكول ديريكت. اول طريقه كتبدا بها الله يرضي عليك ديما التعويض المباشر. شنو كتقول لي هذه الطريقه؟ اول حاجه هذه الطريقه ولا في كالكول دي ليميت اون جينيرال عندكم جوج الحالات، يا اما غتحسب الليميت في شي عدد بحال مثلا هنا الليميت عند واحد، الليميت عند جوج، الليميت عند 15، الليميت عند 70، المهم الليميت عند شي عدد، او لا كتحسب الليميت عند لانفيني، مثلا الليميت عند بلس لانفيني ولا الليميت عند موان لانفيني. اليوم في هذه الحصه غادي نديروا الليميت عند العدد بالتعويض المباشر. كيفاش كتخدم؟ الوغ شوف معايا، كالكول ديريكت ليميت او فوازيناج دان نومبر، النهايه بجوار عدد. نتوما الله يرضي عليكم هادشي خصكم تكتبوه في الدفتر ضروري. اش كنديروا هنايا؟ شوف الليميت مني اكس كيقرب ل ا، بالفرنسي كنقولوا لا ليميت كون اكس طونفيغ ا ديال اف دو اكس، بالتعويض المباشر شنو كنديروا؟ توت سامبلومون فين ما عندي داك الاكس كنعوضوا بداك الا. يعني شنو؟ يعني شنو هي هاد الليميت بالتعويض المباشر؟ هي نيت اف دو ا، يعني سير الاف وعوضها ا. يعني هاد التعبير اللي عندك قدام الليميت فين ما بان لك فيه اكس
عوضوا بأ. هذا هو اللي كيتسمى التعويض المباشر. هذا التعويض المباشر كيعطينا جوج النتائج ممكنه، يا اما غادي نعوض مباشره وغادي نلقى واحد النتيجه اللي عندها معنى ومقبوله وصافي، هذاك هو الجواب صافي سالينا، يا اما غادي نعوض وغادي نلقى ما يسمى فورم انديتيرميني ولا فيغور انديتيرميني، يعني شكل غير محدد. وديك الساعات راه ما كنوقفوش تما، كيخصنا نلقاو شي طريقه نخدموا بها. مي بور لانستون غادي نشوفوا لو كا ديال التعويض المباشر. اوكي، الوغ غادي نحاولوا نابليكيو هذا الشيء على ليكزيرسيس اللي عندنا اليوم، فيه تقريبا 8 ديال لي ليميت. نحاولوا نشوفوا لي ديفيرون كا اللي نقدروا نتصادفوا معاهم. الوغ شوفوا معايا هنايا ليميت كون اكس طون فيغ 0 ديال شنو؟ ديال ناقص 2 اكس او كاري زائد 3 اكس ناقص 1. اش كتقول لي القاعده؟ فين ما يكون عندي الليميت عند عدد، اول طريقه نديرها شنو هي؟ هي التعويض المباشر. دونك كتساوي، شوفوا معايا هنا، ناقص 2 في صفر، حيت قلنا كنعوضوا اكس بصفر، ناقص 2 في صفر هي صفر، زائد 3 في صفر هي صفر، ناقص واحد. وشحال هو هذا الشيء؟ هو نيت ناقص واحد. ناقص واحد هي واحد لا فورم اللي هي ديتيرميني ماشي انديتيرميني، صافي مقبوله عندها معنى. ناقص واحد هو ناقص واحد، سالينا. ندوز للثانيه، لا ليميت الثانيه كتقول لي لا ليميت كون اكس طون فيغ 0 بلس اكس طون فيغ 0 بلس، يعني كيقرب لصفر من جهه اليمين، ديال شنو؟ ديال 4 اكس او كاري زائد اكس ناقص 2 على اكس. اشنو قلنا غادي نديرو؟ التعويض المباشر. غير هو هنا ردوا معايا البال، غنكتب هذا الشيء بالخضر، وهذا الشيء اللي غنكتبه بالخضر كيعني انك انت في الورقه ديال الفرض ما غتكتبوش لان ما عندوش معنى. الوغ هنا نديرو غير باش نتوما تفهموا، ولا انت ديرها في ورقه الوساخه. هنا في الدفتر ماشي مشكل تقدروا تكتبوه. غادي نعوض، غادي تعطيني الفوق 4 في صفر صفر زائد صفر صفر. شنو بقى الفوق؟ الا عوضت كلشي بصفر كتبقى ناقص 2، ها هي ناقص 2 على اكس باش غنعوضوه بصفر بلس صفر بلس. شوف الله يرضي عليك، هذا الشيء كتبته بالخضر، راه انت ما عندكش الحق تكتبوه في الفرض. ممكن في الفرض على حساب الاستاذ يقدر يقبلها، ولكن الوطني غير نساها. الوطني ما كنكتبوش هذه الكتبه. علاش؟ لان صفر بلس راه هو غير دلاله، زعما شي حاجه كتقرب لصفر من جهه اليمين، راه ماشي شي قيمه، ما كاينش شي عدد سميتو 0 بلس، دونك ما عندناش الحق نكتبوها في الامتحان الوطني بالخصوص. الوغ دابا انا درتها غير باش توضح لنا الفكره. دابا ناقص 2 على 0 بلس، شحال هي ناقص 2 على 0 بلس؟ باينه، عدد على 0 بلس ولا 0 موان راه هو لانفيني. اش من انفيني فيهم؟ ضرب الاشارات، زائد في ناقص ناقص، دونك كتساوي موان لانفيني. غير هو حيت حنا قلنا في الفرض مثلا ما نكتبوش هذه، يعني شنو غنكتبوا؟ ديريكت الجواب. ولكن الا حطيت ديريكت الجواب يقدر يقول لك لا نقلتيه ولا قدرتيه. داكشي علاش كنحتاجوا وضروري ما يسمى لا ديمونستراسيون، البرهان. شنو كدير في هذا البرهان؟ كتقول لهم كار، يعني لان كتفصل هذه شحال عطات وهذه شحال عطات. ليميت عند 0 بلس ديال 4 اكس اس 2 زائد اكس ناقص 2 ساوات ليا ناقص 2، والليميت عند 0 بلس ديال اكس راه هي 0 بلس. غير كنفصل كنقول لها ودي هذه شحال عطات وهذه شحال عطات باش كنبرهن علاش عطيتو هنا موال لانفيني. نتمنى لي دو بروميير اكزومبل يكونوا واضحين، اي جو باس ديريكتومون لي زيكزومبل سويفون. اذا شوفوا معايا الليميت المواليه، عندنا فيها لا ليميت كون اكس طون فيغ 2 بلس ديال 1 ناقص اكس على 2 اكس ناقص 4. الوغ هنايا كيف ما قلنا اول حاجه كنديرها كنشوف باللي الليميت غادا عند عدد، دونك شنو كندير؟ التعويض المباشر. التعويض المباشر كيف قلت غنديروه بالخضر لان نورمالمون ما خصناش نكتبوه، ولكن غير باش تفهموا نتوما. الوغ 1 ناقص 2 اكس كيتعوض بجوج، 1 ناقص 2 هي ناقص 1 على 2 في 2 هي 4 ناقص 4 هي صفر. اشنو درت منين جبنا هذا الزيرو؟ غير عوضنا اكس بجوج، 2 في 2 4 نقص منها 4 0. ولكن كيبقى السؤال مطروح، اش من زيرو؟ واش 0 بلس ولا 0 موان؟ الاغلبيه غادي يقول لي 0 بلس. علاش؟ حيت عندنا 2 بلس. ولكن لا عافاكم، الله يرضي عليك تبع معايا مزيان في هادشي اللي غنقول دابا. ماشي بالضروره حيت الليميت كتمشي عند شي عدد بلس راه غادي تعطينا، الا حسبنا غتعطينا 0 بلس. بعض المرات ولكن بعض المرات لا. الوغ كيفاش كنديروا حنايا نعرفوا اش من اشاره غتعطينا بالضبط؟ نورمالمون في الفرض ولا في الوطني خاصك تبرهن عليها بالطابلو دسيني، جدول الاشاره. وهذا الشيء علاش درناه الاسبوع الماضي وبقينا ضيعنا فيه بزاف ديال الوقت لان قلت لكم داك الشيء مهم بزاف. الوغ كندير جدول الاشاره ديال شكون؟ واش ديال الداله كامله؟ لا، كندير جدول الاشاره غير ديال داك التعبير اللي كيعطيني صفر اللي هو شكون؟ 2 اكس ناقص 4. هذه نديروا لها جدول الاشاره سهله. هذا سي ان بينوم، يعني حدوديه من الدرجه
الاولى جدول الاشاره ديالها بسيط بزاف، دونك نقدروا نديروه غير هنا. دونك طابلو ديسيني اكس موان لانفيني بلس لانفيني. هنايا كنحط ديك جوج اكس ناقص 4. العدد فاش كتنعدم خلاص راه كيكون هو داك العدد اللي كتمشي ليه الليميت. علاش؟ حيت الا عوضتي به راه كيعطيك زيرو. دونك هنايا غندير جوج صفر. القاعده اش كتقول لي؟ من البلاصه فاش كتنعدم للفوق عندها نفس الاشاره ديال ا. شكون هو هذا الا؟ هو العدد اللي مضروب في الاكس وجوج موجبه، دونك نفسها بلس. ومن العدد فاش كتنعدم لتحت عكس اشاره ا يعني موان. دابا من بعد كي غادي نديرو حنايا من هذا الجدول نعرفوا واش عندنا زيرو بلس ولا زيرو موان. بسيطه بزاف. شوف الليميت كتمشي لاكس، اكس كيمشي لجوج بلس يعني جوج من جهه اليمين. الو غادي نمشي لجوج، ها جوج، ها اليمين ديالها هو هذا يعني جايه من هنا. ايوا كيفاش دايره الاشاره في اليمين؟ دايره بوزيتيف. دونك حتى انا غادي ندير هنايا 1 موان 1 سور 0 بلس اللي كتسوى شحال؟ دونك كتساوي ناقص 1 على 0 بلس هي لانفيني. اش من انفيني فيهم؟ ضرب الاشارات، ناقص في زائد هي ناقص، دونك كتساوي موان لانفيني. بطبيعه الحال خاصها برهان كار يعني لان. وكنقول لهم شنو كنفصل هذه شحال عطات وهذه شحال عطات. الليميت عند جوج بلس ديال 1 ناقص اكس كتسوى ناقص 1. الفوق كيعطي ناقص 1. الليميت عند جوج بلس ديال جوج اكس ناقص 4 كتسوى 0 بلس. ها البرهان ديالها. الوغ حنا مثلا في الفرض شنو غادي نديرو؟ ديريكتومون غنكتب هذه، غندير الجدول ومن بعد نعاود نكتبها ونقول ليه كتسوى موان لانفيني، وعاد نقول ليه لان هذه شحال كتسوى وهذه شحال كتسوى. اوكي الجدول ضروري باش تبرهن على هذه الاشاره هذه اللي حطيتي هنايا. اوكي اجيو نشوفوا دابا ليكزومبل الثاني. تقريبا عندنا ليميت بحالها. الوغ الليميت عند 1 بلس ديال 1 زائد اكس على 1 ناقص اكس. شنو غنديروا؟ تعويض المباشر. الوغ التعويض المباشر غتعطينا الفوق جوج ولتحت 1 ناقص 1 0. اش من 0 في الزيروات؟ ما عرفناش. شنو غادي نديروا باش نعرفوا؟ جدول الاشاره ديال شكون؟ ديال هذا اللي كيعطيني زيرو، هذا اللي لتحت ماشي ديال كلشي. الوغ طابلو ديسيني عاوتاني نفس الحاجه اكس موان لانفيني بلس لانفيني. هنايا 1 ناقص اكس كتنعدم في 1 باينه. من 1 للفوق نفس اشاره ا. وإلا سولتكم على شكون هو الا، راه الا هو العدد اللي مضروب في الاكس اللي هو هذا العدد اللي هنا ناقص، دونك نفسه يعني ناقص، وهنا زائد عكس اشاره ا. دابا شوفوا معايا، واحد كنجيو ليه من جهه اليمين. الوغ ها واحد، ها اليمين ديالو، دونك كنجي لواحد من هنا كي دايره الاشاره هنا نيجاتيف. الوغ شنو غادي ندير؟ حتى انا ندير الاشاره نيجاتيف هنايا. اي فينالمون جوج على 0 بلس شحال على 0 موان باردون شحال كتسوى؟ هي موان لانفيني. وعاوتاني تبرهن كار كل وحده فيهم الليميت عند 1 بلس ديال 1 زائد اكس كتساوي جوج، والليميت عند 1 بلس ديال 1 ناقص اكس كتساوي 0. اش من 0؟ 0 موان. علاش؟ حيت هنايا كاين الموان. نتمنى هذا الشيء يكون واضح. نتمنى هاد الامثله تكونوا فهمتوهم وعرفتوا باللي ماشي بالضروره حيت عندي شي عدد بلس راه غتعطي 0 بلس. بحال هنا عندي 1 بلس ولكن كتعطي 0 موان. نزيدوا امثله واحدين اخرين باش نضبطوا هذا الشيء اكثر. دونك ندوزو الليميت المواليه اللي عندنا فيها لا ليميت كون اكس طون فيغ 2 موان ديال اكس اس 3 ناقص اكس كاري ناقص جوج على اكس اس 2 ناقص 3 اكس زائد جوج. شنو اول حاجه نديرو؟ التعويض المباشر. الوغ شوفوا معايا. الوغ غادي نعوض فين ما عندي اكس غنعوضو بجوج. الفوق غادي تعطينا جوج اس 3 يعني جوج في جوج في جوج هي 8 ناقص جوج اس 2 هي 4 ناقص جوج على جوج اس 2 4 زائد او بلوتو ناقص باردون ناقص 3 في جوج 6 زائد جوج كتساوي الفوق 8 ناقص 4 هي 4 نقص منها جوج هي جوج على 4 ناقص 6 ناقص جوج زائد جوج هي صفر. اش من صفر؟ ما عرفناش. دونك خصنا نعرفوا اش من صفر. باش نعرفوها شنو كنديروا؟ خصنا ندرسوا الاشاره ديال داكشي اللي عطانا صفر، يعني ديال هذا التعبير هذا اللي لتحت. هذا التعبير هذا اللي لتحت فيه حدوديه من الدرجه الثانيه فيها اس 2. كيفاش كنديروا ندرسوا الاشاره ديالها؟ بالدلتا كيف ما درنا في الحصص الفايته، يمكن لكم ترجعوا ليهم بالنسبه للناس اللي ما شافوهمش. الوغ كنحسبوا دلتا. الوغ بور لو كا ديالنا الا حسبنا دلتا غنلقاو دلتا كيساوي واحد، يعني عندها جوج الحلول اللي هما اكس كتساوي واحد او بيان اكس كتساوي جوج. ابخي شنو كندير؟ كنمشي نحط الطابلو ديالي. دونك اكس موان لانفيني بلس لانفيني. كيفاش كيتحسبوا لي زيكس والدلتا؟ هادشي درناه في الحصص الفايته تقدروا ترجعوا ليه. الوغ الحلول اللي عندي واحد وعندي جوج. هنا الحدوديه اللي خدام عليها اكس اس 2 ناقص 3 اكس زائد جوج كتنعادم في واحد
كتنعدم في جوج. القاعده شنو قلنا؟ كتقول لي داخل الحلين او داخل الجذرين كنديروا العكس ديال الاشاره ديال ا، يعني في هذا الوسط كنديروا العكس ديال الاشاره ديال ا. شكون هو الا؟ هو هذا العدد هذا اللي مضروب في اكس اس 2 اللي هو واحد موجب، دونك العكس اللي غندير هنا سالب، وفي الطرفين كندير نفس اشاره ا يعني الموجب. اوكي دابا رجع ليا الليميت ديالي، اشنو غادي ندير؟ شوف معايا هنايا اكس كيقرب لجوج من جهه اليسر، جوج موا يعني جوج من جهه اليسر، ها هي جوج، فين هو اليسر ديالها؟ هو هذا اليسر ديالها، كنقربوا لجوج من اليسر. كي داير الاشاره في جوج جهه اليسر؟ شو كي دايره؟ سالبه. دونك هذاك غادي يكون شنو؟ غادي يكون زيرو موان، هنا غتكون عندي جوج على صفر ناقص، حيت لقيت باللي في اليسر ديال جوج هذه كتولي سالبه. اذا جوج على صفر موان راه ديما قلنا هي لانفيني، اش من انفيني فيهم؟ ضرب الاشارات، جوج موجبه في الناقص هي السالب، وكتعطينا هذه النتيجه اللي هي موان لانفيني. وبطبيعه الحال خاص برهان كار، لان كنقول لهم شنو عطاني الفوق ليميت عند جوج موان ديال اكس اس 3 ناقص اكس اس 2 ناقص جوج كتعطي جوج، والليميت عند جوج موان ديال داك لتحت يعني اكس اس 2 ناقص 3 اكس زائد جوج كتعطينا صفر. اش من صفر؟ صفر موان. هذا كبرهان ضروري خصنا نديروه، كنديروه بين قوسين باش كنوضحوا منين شحال منين باش عرفنا شنو كاين هنا وشنو كاين هنا. كنعاود نقول لكم مره اخرى ان هذا الشيء اللي كتبت بالخضر هذا الشيء هذا كامل الا كنتي في الفرض ولا في الامتحان الوطني راك ما غتكتبوش هذا الشيء، ديروا انت في ورقه الوسخ باش تلقى الجواب. انت ديريكتومون من هنا غدوز لهنا، وبطبيعه الحال خاصك دير لهم هذا البرهان. نتمنى المثال الاول يكون واضح، وندوزو دابا لهذا المثال الثاني اللي عندنا فيه ليميت كون اكس طون فيغ 2 بلس يعني جوج من جهه اليمين ديال 1 على اكس اس 2 ناقص 4. عاود ثاني التعويض. الفوق شحال غيعطينا؟ الفوق غتعطينا واحد كتبقى واحد، لتحت شحال غتعطينا؟ جوج اس 2 هي 4 ناقص 4 هي صفر. اش من صفر؟ عاوتاني ما عرفناش، عاوتاني نورمالمون خصنا نديرو نفس الحاجه، يعني شنو؟ هذه خصني ندرس الاشاره ديالها، حيت فيها اس 2 نورمالمون خصنا نصوبوا ليها دلتا. ولكن الا ردينا معها البال هاد اكس اس 2 ناقص 4 راه كنعرفوا اش كتكون، هي متطابقه هامه، ايدونتيتي ريماركابل اكزاكتومون. الوغ شنو غادي نديرو؟ غنحاولوا نخدموا عليها. شوفوا الله يرضي عليكم في هادشي ديال لي ليميت ديما فين ما تبان لك شي متطابقه هامه خدمها، لان راه كيكون غالبا عندها دور بالنسبه للحل ديال داك التمرين ولا ديال ديك الليميت اللي انت خدام عليها. سيتادير عندي هنا متطابقه هامه عملها، دونك كتساوي ليميت اكس طون فيغ 2 موان ديال شنو؟ واحد راه كيبقى واحد، وهذه شنو كتولي؟ كتولي اكس ناقص جوج عامل اكس زائد جوج. راه حتى كون درنا ليها دلتا الى اخره غتخرج، غير دابا بغينا ننوعوا شويه نبدلوا الطريقه. كتساوي شوفوا شنو غادي نديروا هنايا، غنفرقوهم يعني الليميت كون اكس طون فيغ 2 موان ديال 1 على اكس ناقص جوج فوا 1 على اكس زائد جوج، غير قسمناهم هذه بوحدها وهذه بوحديتها. اوكي دابا نجيو نعوضوا نشوفوا كل وحده شحال كتعطي. الوغ كتساوي عاوتاني بالخضر، يعني هذا الشيء ما تكتبوش نتايا في الفرض ولا في الامتحان الوطني. 1 على جوج ناقص جوج يعني 1 على صفر، اش من صفر ما عرفناش، مضروبه 1 على جوج زائد جوج يعني 1 على 4. اجيو دابا نشوفوا اش من صفر غيكون هنا، واش صفر بلس ولا صفر موان. باش نعرفوها شنو كنديروا؟ كنمشي لهذيك اللي عطاتني صفر يعني هذه، كندير ليها جدول الاشاره ديالها يعني طابلو دو سيني. دونك غادي نطراسي واحد لو بتي طابلو هنايا، موان لانفيني بلس لانفيني، وهنايا اكس موان 2 كتنعادم في جوج باينه، من جوج للفوق عندها لو ميم سيني دو ا يعني بلس، من جوج لتحت لانفيرس يعني موان. دابا حنا جوج كنقربوا ليها من اليسر، جوج موان يعني اليسر ديال جوج، ها هي جوج، ها اليسر ديال هذا هو اليسر ديال جوج. كي دايره الاشاره سالبه، يعني شنو غادي يكون عندي هنا؟ اش من زيرو؟ غيكون زيرو موان. الوغ شوف معايا شنو غندير. كتساوي شحال هي 1 على زيرو موان؟ هي موان لانفيني مضروبه في 1 على 4 في هذا العدد هذا اللي كتساوي شحال. دابا عاد ندير الجواب. 1 على 4 راه عدد موجب، عدد موجب ضربتيه في موان لانفيني راه كيبقى موان لانفيني، دونك كتساوي موان لانفيني. وعاود ثاني كار ليميت عند جوج موان ديال اكس موان 2 راه كتساوي 0 موان. ونقدروا نزيدوا لها واحده اخرى، مثلا ليميت
عند جوج موان ديال اكس بلس 2 راه كتساوي جوج زائد جوج كتساوي 4. داكوغ دونك هذا برهان ضروري خاصك تزيدو. بطبيعه الحال هذا الشيء اللي كتبت بالخضر غير باش نتوما تفهموا كيفاش وصلنا للجواب. في الفرض ولا في الامتحان كنعاود نقولها مره اخرى راه ما غاديش نكتبوه، خصوصا في الامتحان الوطني، حيت تقدر تلاقى مع شي مصحح غادي يرفض لك هذا الشيء، يقول لك شنو هو هذا الشيء، كيفاش 1 على 0 منين جبتي انت 1 على 0، واش كاينه بعدا 1 على 0 في المات؟ ما كايناش. هذا الشيء حنا درناه غير باش نوصلوا الفكره، باش نتوما تفهموا منين جاو هذه الاجوبه. نتمنى هذا الشيء يكون واضح وندوز للامثله المواليه. إذا لا ليميت اللي عندنا دابا فيها لا ليميت كون x tend vers 1 بلس x كاري بلس 1 x3 موان 2 x كاري موان x بلس 2. شنو خصنا نديرو؟ خصنا نحسبوها. اول حاجه نديرها التعويض المباشر. الوغ الا عوضنا مباشره الفوق غتعطينا شحال؟ 1 زائد 1 هي جوج، لتحت غتعطينا 1 ناقص جوج هي ناقص 1، ناقص 1 هي ناقص جوج، ناقص جوج زائد جوج هي صفر. اش من صفر؟ ما عرفناش. دونك باش نعرفوا شنو غادي نديرو غير خصنا ندرسوا الاشاره ديال هذا المقام هذا اللي عطانا الزيرو. ولكن هذا المقام فيه اس 3، واس 3 ما عندهاش دلتا ديالها بالنسبه للمستوى ديالكم. ابخي الباك وي كاينين طرق، ولكن بالنسبه لينا اس 3 ما عندهاش دلتا. الوغ عقلوا على الطريقه كيفاش كنخدموا الله يرضي عليكم. فاش كيكون عندي شي حدوديه من الدرجه الثالثه فما فوق وكنبغي ندرس الاشاره ديالها كيخصني نعملها، وباش نقدر نعملها كيخصني ندير لها القسمه الاقليديه. لا ديفيزيون اوكليديان هي اللي كنخدموا بها في هذه الحالات. غادي نعاودها معكم ازيرو لان ديجا شفتوها في طرون كومان، غادي نعاودوها من الصفر. تبع معايا. الوغ القسمه الاقليديه في لا فورم ديالها راه بحال القسمه اللي كنتو كديروا في الابتدائي في الثالث وفي الرابع، يعني كيكون عندي شي حاجه غنقسمها وشي حاجه غنقسمها عليها. الوغ اللي غنقسم شكون هو هذيك الحدوديه من الدرجه الثالثه اللي عندي فيها مشكل. دونك كنحطها هنا اكس اس 3 ناقص جوج اكس اس 2 ناقص اكس زائد جوج. خصني نقسمها على شكون؟ وهنا مهم بزاف بالنسبه لهذه الحاله ديالنا في لي ليميت، يعني في النهايات ملي كنبغي نقسم هذا على شي حدوديه واحده اخرى ديما كنقسمها على اكس، عقلوا عليه، على اكس ناقص العدد اللي كتنعدم فيه هذه، كيتسمى لا غاسين ديالها، الجذر ديالها، يعني شي عدد عوضتيه في هذه وعطاتك صفر، واللي هو في لو كاد لي ليميت هو نيت هذا العدد اللي كتمشي ليه الليميت. اوكي عقلوا عليه. علاش؟ حيت فاش كتعوض واحد هنا كيعطيك صفر، دونك خصني نقسم على اكس ناقص واحد. ديما كنقسم على اكس ناقص العدد اللي الا عوضت فيه هنا كيعطيني صفر. اما الا كان شي عدد عوضت فيه هنا وما عطانيش صفر، مثلا كيعطيك جوج ولا ثلاثه ولا اربعه، راه ما تقدرش تقسم عليه، غتبدا بقسمه، ولكن ديما غيبقى لك شي حاجه هنا ما عمرها غتسالي. ديما كنقسم على اكس ناقص العدد اللي كتنعدم فيه. دابا كيفاش كنديروا لهاد القسمه هذه؟ سهله بزاف، تبع معايا هنا. اول حاجه كنديروها كنشوفوا اول عنصر هنا واول عنصر هنا، وكنسولوا راسنا شحال فاش غادي نضرب هاد الاكس يعطيني اكس اس 3، شحال فاش غنضرب اكس يعطيني اكس اس 3. باينه غادي نضربوا في اكس اس 2. الوغ ها هي نكتبها اكس اس 2. ملي كنكتبها انا شنو كندير؟ كنقول اكس اس 2 في اكس هي اكس اس 3 ونكتبها تحت اكس اس 3. اكس اس 2 في ناقص 1 هي ناقص اكس اس 2 ونكتبها تحت اكس اس 2. ملي كنوصل هنا شنو كندير؟ كندير ناقص هذا ناقص هذا، دونك كندير واحد الخط هنا وكنحسب اكس اس 3 ناقص اكس اس 3 راه زيرو. وهنا ردوا البال الاشارات، ناقص جوج اكس اس 2 ناقص، حيت ديما كنديروا حنا ناقص بيناتهم، ناقص جوج ناقص ناقص، يعني ناقص جوج زائد ناقص جوج اكس اس 2 زائد اكس اس 2 هي شحال؟ هي ناقص اكس اس 2. غير الحساب غير بشويه، هذا ناقص هذا، ناقص وناقص زائد ناقص جوج اكس كاري زائد اكس كاري هي ناقص واحد اكس كاري. من بعد اش كدير؟ كتهبط هادو اللي تابعين، دونك ناقص اكس زائد جوج. ايوا ومن بعد شنو غنديروا؟ كتعاود نفس البروسيسوس. يعني شنو؟ يعني كنشوف هنا ونشوف هنا ونسول راسي في شحال فاش غنضرب اكس تعطيني ناقص اكس كاري، شحال فاش غتضرب اكس تعطيك ناقص اكس كاري. راه باينه هي ناقص اكس، ناقص اكس في اكس هي ناقص اكس كاري، ناقص اكس في ناقص واحد هي شحال؟ هي زائد اكس. وتعاود عاوتاني نفس العمليه اللي هي شنو؟ اللي هي الطرح. الوغ هذا ناقص هذا حيت هما مشابهين، الوغ ملي دير ناقص بيناتهم راه غتعطيك زيرو. ناقص اكس ناقص زائد اكس، يعني ناقص اكس
ناقص اكس اخر هي ناقص جوج اكس، غير حساب الا تلفتي ديرها هنا ناقص اكس ناقص زائد اكس، يعني ناقص اكس ناقص اكس اللي هي شنو؟ ناقص جوج اكس، غير الحساب. اوكي نكملوا. اش كندير من بعد؟ كنهبط داكشي اللي بقى يعني زائد جوج ونعاود لوبيراسيون، يعني شنو؟ في شحال فاش غنضرب اكس يعطيني ناقص جوج اكس، راه باينه هي ناقص جوج، ناقص جوج في اكس هي ناقص جوج اكس، ناقص جوج في ناقص واحد هي زائد جوج. مني كنوصل لهذه المرحله بحيث انه السطر اللي الفوق هو الفوتوكوبي السطر اللي لتحت، صافي كنكتب غير واحد الزيرو، انتهت القسمه. اوكي سهلات القسمه، حيت فاش دير هذا ناقص هذا راه غتعطيك زيرو. دابا شنو كنديروا هنا الله يرضي عليكم؟ شوفوا معايا، غنكتب اذا يعني دونك باللغه الفرنسيه، شديت هذا قسمته على هذا، كتبها اكس اس 3 ناقص جوج اكس او كاري ناقص اكس زائد جوج، قسمتها على اش؟ على اكس موان 1. شحال لقيت؟ لقيت هذا الشيء هذا، يعني اكس او كاري ناقص اكس ناقص جوج. الوغ يعني هذا على هذا كيساوي هذا، يعني هذا بوحدو شنو كيسوى؟ كيساوي هذا في هذا، غير كتصيفطوا للجهه الاخرى. اكس اس 3 ناقص جوج اكس اس 2 ناقص اكس زائد جوج هي شنو؟ هي اكس ناقص واحد عامل لهذا اكس اس 2 ناقص اكس ناقص جوج، حيت هذه وهذه بيناتهم القسمه، والقسمه شنو كتولي؟ كتولي ضرب، داكشي علاش ولا عندي الضرب هنايا. اوكي الوغ دابا غادا نرجعوا للليميت ديالنا، ملي دابا هذا راه كتبناه على شكل تعميل، دابا بالقسمه الاقليديه قدرنا هذا نعملوه، هذا البولينوم هذا ولا ضرب جوج الحوايج. ايوا غنرجع لهنا، غنحيد هذا الشيء حيت ما خدامش ليا، وغندير تساوي ليميت كون اكس طون فيغ واحد بلس ديال الفوق ما نهضرش معاه حيت ما قصتوش اصلا اكس اس 2 زائد واحد. لتحت في عوض هذه شنو غنكتب؟ غنكتبها وهي معمله، يعني اكس ناقص واحد عامل الاكس اس 2 ناقص اكس ناقص جوج. ايوا دابا جيو تشوفوا شنو غادي نديرو. دابا غادي نحاول ما امكن انني نقسمهم، نعزل وحده هنا وحده هنا كيف ما درنا ليكزومبل بريسيدون، سيتادير ليميت كون اكس طون فيغ واحد بلس ديال اكس اس 2 زائد واحد على اكس ناقص واحد، مثلا هذه نعطيها لهذه مضروبه في واحد على هذا اللي بقى، يعني اكس اس 2 ناقص اكس ناقص جوج، غير قسمتهم بحال قلتي قسمتهم من هنا، خليت هذه عند هذه وهذه راه بقى ليها واحد على هذا. دابا اجيو نعوضوا نشوفوا شنو كتعطينا، نحسبوا هذا الشيء هذا. دونك كتساوي واحد زائد واحد جوج، واحد ناقص واحد صفر، مضروبه واحد كيبقى واحد، واحد ناقص واحد هي شحال؟ هي صفر مشى، شنو بقات؟ بقات ناقص جوج. دابا هنا خاصني اش من صفر في الصفرات، هادي اش من صفر في الصفرات اكس ناقص واحد، كي غندير ليها؟ سهله، هادي بسيط، جدول الاشاره ديالها ساهل بزاف، حدوديه من الدرجه الاولى، نقدر ندير الطابلو ديالها صغير غير هنا اكس موان لانفيني بلس لانفيني اكس ناقص واحد كتنعدم في واحد، من واحد الفوق بوزيتيف من واحد لتحت نيجاتيف. الوغ انا كنقرب الواحد من جهه اليمين، ياك واحد بلس هو اليمين، ها واحد ها اليمين ديالو كنقرب ليه من اليمين هنا كي دايره الاشاره بلس، دونك هاني عرفت باللي هذا راه زيرو بلس، حيت هذه ساهله في الخدمه ديالها. ايوا دابا اجيو نحسبوا هذا الشيء، كتساوي جوج على زيرو بلس شحال هي؟ سي بلس لانفيني مضروبه في هذا العدد، شحال هو هذا العدد؟ ناقص يقدر يطلع الفوق، يعني في ناقص واحد على جوج، شحال كتساوي دابا هذه؟ بلس لانفيني ضربتيه في ناقص واحد على جوج، يعني ضربتيه في عدد سالب، شحال غادي تعطينا؟ غتعطينا موان لانفيني. بيان سور حتى هي غادي ديروا ليها ديمونستراسيون ديالها، يعني برهان ديالها، تقول لهم كار هذا اللي الفوق شحال كيعطي وهذا اللي لتحت شحال كيعطي. انا ما بقاتش لي البلاصه هنايا، نتمنى تكون الفكره واضحه، وهذه المساله ديال الديفيزيون اوكليديان حتى هي تكون كلير، ما يكونش فيها مشكل. بطبيعه الحال الا شي حاجه ما مفهوماش هنايا ولا عندكم شي سؤال، راه بيان سور تقدروا تطرحوه في لا كلاس الجروب ديالكم ديال الواتساب اللي كتكون فيه المناقشه مباشره بعد الحصه. ندوز ديراكتومون ليكزومبل سويفون. الوغ خذوا معايا هاد لا ديرنيير ليميت اللي غادي نخدموا في الحصه ديال اليوم، واللي هي اون ليميت تريغونوميتريك، ليميت كون اكس طون فيغ بي سور دو بلس ديال طونجونت اكس. بطبيعه الحال الناس ديال ليكونومي نو سون با كونسيرني بهذا النوع ديال لي ليميت، لانه نتوما ما عندكمش الكوسينوس والسينوس طونجونت في هذا العام في البكالوريا، دونك الا بغيتو تقدروا تحبسوا الحصه ديالكم هنايا سالات، سينون لي سيونتيفيك تبعوا معايا. الوغ اول حاجه غادي ندير شنو هي؟ ديما الله يرضي عليكم في لا ماجوريتي ديال لي كالكول اللي فيهم كوسينوس سينوس طونجونت، سورتو الا شتي طونجونت، اول حاجه دير شنو هي؟ حول لي داك الطونجونت شنو كيسوى. حنا كنعرفوا بلي طونجونت اكس شنو هو؟
هو سينوس اكس على كوسينوس اكس. دونك غادي نحولوه هو الاول. الوغ كتساوي لا ليميت اكس كيقرب لبي على جوج بلس ديال شنو؟ ديال سينوس اكس على كوسينوس اكس اللي كتسوى التعويض دابا. دونك غادي تعطينا سينوس ديال بي على جوج على كوسينوس ديال بي على جوج. السينوس ديال بي على جوج شحال هو؟ هو واحد. والكوسينوس ديال بي على جوج شحال هو؟ هو صفر. ولكن اش من صفر في الصفرات؟ واش صفر بلس ولا صفر موان؟ ما عرفناش. دونك شنو خصنا نديرو؟ خصنا عاوتاني نعرفوا هذا الكوسينوس، يعني خصنا نعرفوا لو سيني ديالو. غير هو في هذه الحاله شويه مختلفه بالنسبه لي فونكسيون تريغونوميتريك، شويه مختلفه القضيه، ما كنديروش بزاف لي طابلو، وانما كنستعنوا بزاف بالسيركل تريغونوميتريك، الدائره المثلثيه. تبعوا معايا عافاكم، راه الامور بسيطه بزاف. ناخذ هذه الدائره هذه، نصوب دائره مثلثيه ديالي، كندير جوج المحاور الكوسينوس والسينوس. الوغ مثلا هنايا الزاويه هذه هي الزاويه صفر، الزاويه ضربات دوره كامله يعني هي نيت جوج بي، ضربات غير نص دوره هي نيت بي، ضربات الربع ديال الدوره يعني بي على جوج، هذه هي الزاويه بي على جوج. بيان سور لاكس ديال الكوسينوس هو هذا، مثلا الكوسينوس هنا كيسوى صفر، الكوسينوس هنا كيسوى واحد، والكوسينوس هنا كيسوى ناقص واحد. دونك هذا سي كوسينوس، ها هو نكتبو هنايا الكوسينوس. هاد اللاكس هذا هو اللاكس ديال السينوس، هنا كيسوى صفر، هنا كيسوى واحد، وهنا كيسوى ناقص واحد. دونك ها هو نكتبو هنايا السينوس. مزيان. دابا حنا هاد الزاويه ديالنا لاش كتقرب؟ كتقرب لبي على جوج، كتقرب لبي على جوج، ولكن واش من اعداد كبر منها ولا صغر منها؟ دابا هنا كاين اللي غيقول لك كتقرب ليها من جهه اليمين. دابا هنا بالنسبه للتريغونوميتري القضيه شويه مقلوبه، حيت فاش كنقول لك مثلا اكس كيقرب ل ا بلس، يعني كيقرب ل ا ولكن من جهه شي قيم كبر من ا، حيت ا بلس ياك كيقرب ل ا وهو كبر من ا. الا قلت لك كيقرب ل ا موان شي عدد ا موان يعني كيقرب ل ا ولكن صغر من ا. في الاعداد العاديه يعني ماشي الكوسينوس والسينوس، يعني اعداد وصافي، مثلا مستقيم ديال الاعداد مثلا ها هو ا، الا قلت لك كبر من ا يعني انت هنا يعني جاي ليه من اليمين، صغر من ا جاي ليه من اليسار، هذيك ما فيهاش مشكل. اما في التريغونوميتري شويه القضيه مختلفه. علاش؟ شوفوا معايا. دابا انا كنقرب لبي على جوج، اكس كيقرب لبي على جوج، ها بي على جوج هذا هو الزاويه بي على جوج كنقرب ليها، ولكن واش من هنا ولا من هنا؟ كاين اللي غيزرب وغيقول لك بي على جوج بلس يعني اليمين، دونك اليمين ديال بي على جوج هو هذا، يعني كنقرب ليها من هنا، ولكن في الحقيقه خطا. علاش؟ حيت فاش كنقول لك بي على جوج بلس يعني كتقرب لبي على جوج وكتلاقى مع اعداد اللي هي كبر من بي على جوج. الوغ شوف معايا، هذه هي بي على جوج، فينا بلاصه كاين اعداد كبر من بي على جوج، واش قبل منها ولا بعد منها؟ تفكر مزيان. ها صفر، ها شويه شويه شويه، ها بي على جوج، زيد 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 بي، فينا هما الاعداد اللي كاينين كبر من بي على جوج؟ واش قبل ولا بعد؟ وي بطبيعه الحال بعد. هنا فين غتلقى شي اعداد اللي هي كبر من بي على جوج، اما الا نزلتي هنا راه غتلقى اعداد صغر من بي على جوج، غتبقى غادي توصل للصفر. يعني شنو؟ طالما حنا كنقربوا لبي على جوج من اعداد كبر منها يعني غنكونوا جايين ليها من هنا، وهذا شنو هو؟ هذا في الحقيقه هو اليسر ديال بي على جوج. داكشي علاش في لوكا ديال لي تريغونوميتري الحسابات المثلثيه ما كنخدموش بديك القضيه ديال اللي من اليسر. اللي من اليسر كتصلح في الاعداد وصافي، يعني كيف ما شفنا في اغ كاع لي زيكزومبل اللي شفنا قبل. الا في هادشي الكوسينوس والسينوس القضيه كتقلب شويه، حيت الاعداد اللي كبر من بي على جوج راه جات في اليسر ديالها، ماشي بحال الاعداد في اغ، الاعداد مثلا اللي كبر من واحد راه جاو في اليمين ديالو. اوكي. الوغ شوف معايا هنايا، انا كنقرب لبي على جوج من هاد الجهه، مني كنقرب لها من هاد الجهه هي بطبيعه الحال كتعطيني زيرو، ولكن زيرو من اش؟ واش الزيرو السالب ولا الزيرو الموجب؟ شوف معايا، انا مثلا قربت لبي على جوج وصلت هنا، بغيت نعرف شحال جا في الكوسينوس، حيت انا عندي الكوسينوس، ايوا دير لي لا بروجيكسيون على الكوسينوس شحال جات. ها هي جات للصفر من اش؟ من قبل الصفر، جات في الجزء السالب، يعني اش زيرو بلس ولا زيرو موان؟ بيان سور سي زيرو موان، لان كل ما انا كنقرب بي على جوج من هنا راه كنطيح في اعداد اللي هي جات تحت الصفر، دونك اعداد سالبه، داكشي علاش هنا غادي نديرو زيرو موان. الوغ دابا نقدروا نلقاو الجواب، واحد على زيرو موان شحال هي؟ هي موان لانفيني، وخصنا نبرهنوا عاوتاني كار لان ونقول لهم كل وحده شحال كتعطي. الليميت عند بي على جوج بلس ديال سينوس اكس، هذه راه باينه، السينوس ديال بي على جوج هنا السينوس شحال؟ هو واحد، كتساوي واحد.
والليميت ديال بي على جوج بلس ديال الكوسينوس اكس شحال قلنا لقينا كتعطينا الزيرو اش من زيرو موان. دونك مهم عافاكم نعرفوا كيفاش نبقاو نخدموا بالدائره المثلثيه، لان كتفك لينا بزاف ديال المشاكل، كتخلينا ما نحتاجوش مازال نحفظوا كاع دوك القواعد. الا عرفت نخدم بها راه غادي نفك كاع لي بروبليم اللي نقدر نطيح فيهم. وبطبيعه الحال راه غادي نديروا لها شي فيديو ديالها بوحديتها، شي حصه بوحدها هاد الدائره المثلثيه باش نفهموها مزيان. بهكا غادي نكون وصلت لا فان ديال هاد لا سيونس اللي نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هادشي اللي خدمنا فيها. هذه سي لا بروميير سيونس في الكالكول ديال لي ليميت، يلاه بدينا فيهم، غادي نمشيو شويه بشويه نظرا للاهميه ديال هذا الدرس هذا باش نبنيو كاع الدروس اللي جايه من بعد. نتمنى لكم كل التوفيق. اللي عنده شي سؤال يقدر يطرحه في لي جروب. نشوفكم في الحصه الماجيه. السلام عليكم.